بسم الله الرحمن الرحيم. هدية متواضعة لكل دارس في اللغة الإنجليزية في كل مكان، ومع حلقة جديدة من صوتيات اللغة الإنجليزية. Vowel number 7، صوت العلة رقم 7، والذي ينطق O. The sound in boat. الصوت اللي بيجينا في كلمة boat. back half open long. back يعني آخر اللسان مختص بنطقه. half open الفم بيكون نصف مفتوح، وهو صوت long يعني طويل. description الوصف. back of the tongue raised يعني آخر اللسان يرتفع. tongue raised to near the cardinal 6 position الفم بيرتفع تقريبا إلى الصوت القياسي الدولي رقم 6. ودائما بقول إن الرسمة اللي كنا خدناها في الحلقة الثانية والثالثة تكون قدام عينينا. a half open vowel صوت وإحنا بنخرجه بيكون الفم نصف مفتوح. lips considerably rounded إلى حد ما الشفتين بتكون مستديرة. This vowel is sometimes said to be over-rounded. الصوت ده أحيانا بنقول عليه إن إحنا بنعمل له استدارة زائدة عن الحد، i.e. بمعنى the degree of rounding is greater than is usual in a vowel having such a tongue position. يعني نسبة الاستدارة اللي في الفم بتكون أعلى شوية من أي صوت في نفس المكان. examples أمثلة. O is the regular sound of A, W and A, U. أي كلمة فيها A, W و A, U نلاقي الصوت ده بيكثر فيها. طب أمثلة نشوف. so, po, no, lawn, toad, author, mole. خلينا نشوف الصفحة اللي وراها. Please turn over the page. It is also the regular sound of OR. كمان هو الصوت المعتاد لأي كلمة فيها OR. وأنا بتحضرني هنا يمكن 4 كلمات بيتنطقهم O نفس الصوت اللي هو ال OR and ORE O. ال OAR بتتنطق O وال AWE. كلهم ال4 كلمات اللي لسه قايلهم I pronounce them O the sound، يعني كلهم نفس صوت ال O. ال OR ال ORE ال OAR and AWE. طيب يبقى الصوت ده بيجي غالبا من ال OR when followed by a consonant لما يكون وراها صوت consonant ساكن. fold, sword, foam, horse, morning. طبعا في اللافت للنظر كلمة sword. طبعا الW ما بتتنطقش، ما بقولش الكلمة sword، بقولها sword. ولكن but orange origin. كلمة orange ديت فيها خطأ شائع. it's a common mistake. ما فيش حاجة في الإنجليزي اسمها orange. it is orange. origin. vowel following ORR يعني أي صوت بيكون يعني ما يكون وراها vowel sound لازم بتكون مكسورة. طيب when ending in ORE OAR OUR OOR are also
pronounced by many people with O. يبقى الكومن سبيلنج بتوع الصوت بتاعنا اللي احنا قلناه ORE OAR OUR OOR كلها بتنطق O with other use a diphthong O A vowel number 20. طب نشوف ممكن اقراها vowel number 7 او vowel number 20. موا مو روا رو بوا بو توا تو بوا بو دوا دو. طيب O is commonly the sound of A before L and a consonant or final L. يعني الصوت بتاعنا هو صوت ال A قبل ال L، وكمان لما يكون ال A يعني وراها consonant L. almost walk fall appall. طب كلمة war الحرب is pronounced war, and similarly when a consonant follows the same is true of QUAR. وبالمثل لما يجي صوت ساكن بعدها نفس الطريقة مع QUAR. warn warning ward quota. طب عندنا كلمة aunt is pronounced aunt، خلي بالنا. but most other words with AU keep O. ال AUN بقراها دايما O. don't gaunt haunt. sailors pronounce launch as lunch، لكن الصح بتاعها ان احنا نقولها law. words for practice كلمات نتدرب عليها flow row dawn yule court naughty horn lord thought sought fought brought